أعزائي المشاهدين، النهاردة هنعمل مع بعض، عايزين نعمل إضاءة خلفية للمراية بتاعة الحمام زي اللي كنت بشوفها. رحت قبل كده معارض مظلوم ومعارض كتير، لقيت المرايات دي بتتباع بآلافات. هي الفرق بينها وبينها بس إن كان يقول لك فيه تاتش. تمام؟ إزاي أقدر أعمل لمبة خلفية للمراية دي من غير ما أكلف كتير؟ تكلفة حوالي 10 جنيه. هما بيبيعوا المرايات دي ب3000 و2000 وأرخص حاجة 1000 ونص. بالنسبة للمرايات دي لا، أنا هخليك تعمل المراية اللي عندك بتكلفة 10 جنيه. يلا بينا مع بعض نشوف هنعملها ازاي. ادي المراية اهي على الحيطة. هبدأ افك المراية واخدها واجيب مسدس شمع واجيب المخدع ده عشان لما احط عليه المراية مقلوبة لما اجي اضغط ما يحصلش اي كسر ولا حاجة، يبقى كده هي امان. ودي نقطة مهمة جدا. وبعد كده هجيب شريط الليد، ابدأ احط شريط الليد على الاطراف بتاعة المراية، بس اسيب مثلا سنتي بس والفه. والمهم اللي انا اوسطن شريط الليد كويس جدا بحيث ان الاضاءة ما يبقاش فيه ايه، لما اجي انورها ما يبقاش فيه فرق. تمام. هبدأ احط مسدس شمع. ابدأ اول حاجة احط من الطرف الاول وابدأ وارفع وابدأ ايه الزق. ولو في اي حاجة مش ما خدتش شمع ارفع تاني وايه والزقها تاني وابدأ الفها على الحز بتاع المراية. اسيب حوالي سنتي حاجة كده بس عشان اللمبة ايه ما تبانش. تمام. اهم حاجة اللي انا لازم الزق كويس جدا عشان خاطر ما تفلتش ولا تقع ولا النور ده يقع. وبعد ما اخلص كده ابدأ كمان اديها من الحز الخارجي والداخلي ايه الشمع. النقطة المهمة اللي انا لازم اخلي النور اللي بره، يعني الشريط الليد نوره لبره، عشان لو اللي تحت اللمبة هتبقى مطفية ولو فوق اللمبة خارجية. هنا جبت الكهربائي خليته يعمل لي تغذية زيادة، يعمل لي مفتاح زيادة ويطلع لي منه سلك. انا عندي ابليك بس فوق خليته يزود لي بحيث ان انا اقدر اطلع منه كابل. وزودت له كمان في شنتاية زي دي عشان خاطر يبقى سهل ان انا اقدر اركبها بسهولة. وابدأ بقى كده اعلقها. اول حاجة هحطها قبل ما اعلق اعمل تيست كده ليها. افتح كده بالمفتاح واشوف هي كده ارتكب، ايوه بتنور تمام. بعد كده اخدها اعلقها في مكانها واحده واحده طبعا في الحاجات دي عشان ما تقعش مني تتكسر ولا حاجه. تمام. واديني علقتها اهي. هبدا بقى اشوف كده اوسطنها لو في اي حاجه، في حاجه كانت مطرح كده مسدس الشمع هشيلها. افتح بقى كده الكوبس واشوف النور اهي ما شاء الله شكلها جميل جدا جدا زي بتطلع بره، ولمبه تعتبر اقدر استخدمها سهاري حتى لو انا عايز. ادي شكلها وزي ما انتم شايفين كده هي خلصت وشكلها قمة الشياكة. وب10 جنيه شريط ليد وبجنيه شمع يعني ب11 جنيه. وكده خلاص خلصت المراية وشكلها شيك جدا. وده شكل المراية بعد ما خلصت. ادي النور والاضاءة بتاعتها، ممكن اطفي لو عايزين تتفرجوا عليها اهي. ده شكلها جميلة جدا وممكن تتساب كلمبة سهاري، ما بتستهلكش كهرباء خالص. ده متر ليد مش مكلفنا اي حاجة. وده الشكل النهائي بتاعها، اتفرجوا عليه. ويا ريت تدعموني بلايك وسبسكرايب وتشتركوا في القناة. واهلا بيكم في قناة يوميات محمد وآلاء.